عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم يا متابعينا؟ شو أخباركم؟ طمنوا عنكم. واليوم رجعنا لكم بفيديو جديد. لا تنسوا تحطوا لايك واشتراك، تشتركوا بالقناة. واليوم رح نعمل لكم أحلى فيديو. اليوم رح نصور لكم الطبيعة ونشوي برا ونقعد ونورجيكم الطبيعة. خلونا نبلش. ليتس جو. شوف كتير. عندي بسكليتة ما بعرف سوقها. يا حبيباتي تعالوا معنا على النهر. من هون بابا، من هون. انزلوا يلا يلا انزلوا. يلا هات ايدك معله. يلا على النهر، على النهر بابا. شو قدام لسه؟ ايه بابا يلا. وهاي وصلنا عوين يا وليد، على الشلال. العوين وصلنا على الشلال. ولي خليك يا غالي. بدنا نسبح ولا شلون؟ هلا يا حلوين تفضلوا. جاهز حمودة؟ 1 2 3 وي. بس هلا انا بتسلق بالحبل. يلا وليد جاهز؟ وي. حبيبات هلا نحن خلصنا رحلتنا. هلا لازم نرجع البيت.